الصناعة والخدمات بجهة بني سمار. أولا اليوم ذكرنا في الدورتين المنعقدتين على قضية المشاكل ديال الباعة المتجولين في الجهة كلها، وعلى مشاكل في الميناء في ارتفاع الأتوات ديال استغلال داخل الميناء 100%، وصادقنا على التقرير المالي ديال 2012، وصادقنا على الميزانية ديال 2013 اللي هي اللي خصنا فيها 1,7 مليون سنتيم باش نضيفوها للبناء ديال الغرفة التجارة إن شاء الله ديال الجهة في المستقبل. وبالمناسبة كنشكروا الوكالة الأقاليم الجنوبية والسيد الوالي جهة كلميم السمارة اللي تساعدوا معنا وتساعدت معنا الجهة ديال جهة كلميم السمارة، وساعدت معنا المجلس الإقليمي ديال مدينة طنطان والمجلس الوطني ديال الوطية والمجلس البلدي ديال إقليم طنطان، المساهمة ديالهم كله باش يخرج هذا المرفق المهم للوجود إن شاء الله.